سلام سلام، مرحبا بكم في القناة. اليوم رانا خارجين رايحين للجبل، رايحين نشوفوا الثلج. توحشناه من 2011 ما صبش علينا الثلج، يعني نعمة الحمد لله على نعمة المطر والثلج. المطر راهي دايرة حالة هنا في جيجل في البلاد، الثلج ما كانش. رايحين نروحوا في البيس الى منطقة اسمها تكسانة ورايحين نطلعوا الجبل. اليوم لبسنا مليح، شرينا les gants، درت ال cache-nez، لبست مليح مليح مليح، كبطنا رواحينا مليح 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 هكذا باش ما يتوشيناش البرد. خلاص خلاص. راح نخليكم من هنايا تتفرجوا على المناظر الطبيعية اللي كاينة في جيجل، معروف بالمناظر الطبيعية والجبال نتاعها والخضار وكل شيء. المناظر الطبيعية حتى نوصلوا لتكسانة هذه jamais رحت لها، أول مرة رايحة نروح لها، أول مرة رايحة نزورها. نخليكم مع هذه الجمال الرائع تاع جيجل. لهنا رانا قربنا نوصلو. رحنا اول حاجة درناها رحنا restaurant، نسمى هذا نهار ماهوش تاع بيتزا، تاع الحمص وتاع اللوبيا وزيت زيتونه هكذا باش نشبعو مليح. وضربنا فيها واحد الشوا بنين بنين يهبل. هذا restaurant عجبتني الماكلة عنده بزاف هكذا باش كي نطلعو للجبل même كي توشينا البرد ما نحسو بوالو. ماشو نهار تاع بيتزا اليوم. دركا هنايا في المدينة ما كانش الثلج بزاف، كاين واحد الدروج هكذا طويل طلعنا معاه، هاو بدا يبان الثلج. mais اللي حاب يشوف الثلج هذه اول قطعه ثلج نستقبلوها. ما تلوحنيش بها راهي ثقيلة. راهو بدا لهنايا الثلج يبان، لازم تطلع الفوق خلاص باش نلقاو الثلج تاع الصح. وهنايا تعذبت في الطلعة كتزلج، وانا سبادري تاعي كي شغل ما على باليش، كتزلج هكذا بالدراع. وطلعت لهنايا كان شوية طين هكذا والدنيا مرويه ومخلطه، وبدا يبان الثلج روعه روعه. فوتنا نهار هايل. راح نخيروا بلاصة بلا نلعب هنايا بالثلج شوية نبرد قلبي، رغم انه بارد la glace. نحيت les gants بردو قلوبنا حق هذاك الصيف اللي فوتناه في l'humidité والسخانه، كان مرضنا. ربي يسهل، ربي يجيب لنا الشفاء. راح نلعبوا لهنايا شوية بالثلج، ومن بعد انا جاية غير على رجل الثلج، جاية غير باش نخدم رجل الثلج. راح نبداو نخدموا فيه لهنايا. وجبت معايا من الدار حبة تاع الزرودية باش ندير نيفو كما راكم تشوفوا. لبسنا له ال cache-nez les gants، فزاعة الثلج ولا رجل الثلج. شوفوا لهنا كيفاش طحت في الثلج، رقدت كامل. بعد هذه الرقدة ضربتها بواحد المرضى، واش نقول لكم، كتافيا راهم يحرقوا فيا كل فلفل. دوكا خلصنا اللعب، بردنا قلوبنا، ما حبيناش نروحو للدار، رحنا لكونشوفالي باش نتعشاو اليوم. واش نقول لكم، repos لا غدا لا عشاء. رحنا pizzeria في الكونشوفالي، اسمها هوبلا هول، حاجة كيما هكذا، mais ماكله تاعها بنينه، دائما ناكلو عندها في الصيف. كي جاو دارنا رحنا كامل تعشينا كامل مع بعضاتنا ثما. شربت قهوة الساعة دافيه لاني بردانه ورجاليه مبلولين مشمخين، وديت واحدة نتاع كريب وجبت طاكوس وروحنا للدار. فوتنا نهار هايل.